صباح الخير guys، كيفكن؟ مثل ما شايفين انا لابسه وجاهزه. ليش؟ لانه اليوم عندنا عيد ميلاد. فشوفوا لي ال outfit اول شيء قبل ما احكي قديش حلو. okay، so رايحين على يخت وبحر وحركات، فحبيت البس هذا ال outfit، حسيته كتير مناسب لهيك اجواء. ولبست هدول الحلقات، ما لبست سلسال لانه حسيت هيك حيكون احلى. so هاي الشنطة كل فترة بتطلع اللي صرعت راسكم فيها انه اشتريت جديد ويومية، فحبيت احملها، حسيت رح تكون كتير حلوة. okay، صاير مو انا زاحلته شوي، فالكم صاير اطول هون. المهم، شو رايكم فيني وانا هيك طالعة حلوة و cute؟ وبس شعراتي سويتهم straight، عن جد هالمرة اقنعت حالي انه حلوين بعد ما قصيتهم. شوفوا كيف صاروا. ف yes، ولبست شحاطة ويلا ننطلق، عنا طريق ساعة بما انه امطار وهيك، ف let's go. okay، في غنية بدي اهديها لحالي، حابة لكم اياها، اللي هي منين جبتي منين هالجمال مش معقول على غفلتين. okay، تخيلوني عم بسوي حركات عليها يعني هيك. okay، فشوفوا لي ال cover الجديد، كل شيء جديد اليوم، انا جديدة، شعري جديد، جديدة. لين بسم الله خوفتيني. okay، فلين جايبة collection كفرات، وحياة الله جايبة. guys، انا كثير بحب الكفرات، فافرجيكم شو جبت. okay، جبت هذا اسود. مش لازم تفتحي يا قلبي، شايفين. يلا بس اول واحد هذا guys كثير حلو، وجبت معاه هاي. okay، مو كثير طلعت لبقى، فكرت بالبول الالوان، بس it's okay، already معه. واخر واحد العنكبوت spider، وجبت معه هاي عشان يطلع. جاهزين تشوفوا شو اشتريت؟ ترى okay، so اشتريت هاي على لون سيارتي، وهاد الباندا لانه كثير وحده وقت اورجيكم اياها. I think كانت yes هاي، هذا بيتعلق هيك بتمرجح على الكسر.